تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا. أنا يمكن بصراحة الدورة دي من أحب الدورات إلى قلبي. اللايف ده لايف إطلاق دورة اختراق المجال الطاقي، وأنا حاسس بمنتهى الأمانة أن أنا عندي يعني عرس النهاردة، حالة من السعادة تنتابني بصورة رهيبة، وأكيد أنتوا حاسينها وأنا حاسسها في تعليقاتكم وفي انتظاركم الأيام اللي فاتت. وخلاص طال الانتظار، بقالي فترة طويلة بتكلم عن كده وما كنتش فاضي أسجلها، والحمد لله اتسجلت. دورة اختراق المجال الطاقي أول مرة أطلقت كان في 2012. الدورة دي يعني ليها معزة كبيرة قوي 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 إلى قلبي، بحبها من القلب جدا، واللي هيحضرها هيعرف ليه بعمق إن شاء الله. و الحاجة المهمة اللي عايز أقولها كمان إنها اتعملت تقريبا في مختلف الدول العربية. اتعملت في الإمارات، اتعملت في يمكن هي الدورة الوحيدة في دورة كمان اتعملت في الإمارات الأول قبل مصر. كل الدورات اتعملت في مصر الأول، بس دي كان توقيتها كنت أنا في الإمارات، فاتعملت في الإمارات الأول، واتعملت في السعودية، اتعملت في الإمارات حتى في أبو ظبي وفي دبي وفي العين، واتعملت في السعودية، اتعملت في مصر، اتعملت في الكويت، اتعملت في سلطنة عمان، وعملناها في الجزائر، واتعملت في المغرب، واتعملت في تونس، واتعملت فين كمان؟ اتعملت في قطر. فأول مرة تنزل على الأكاديمية النهاردة إن شاء الله. وزي ما قلت لكم الدورة دي الحمد لله عملت يعني أنا الناس اللي حضروها وبيتواصلوا معايا من أياميها، في ناس كتير حصل لهم نجاحات وطفرات كبيرة جدا في حياتهم. في ناس أصبحوا من المشاهير الآن، في ناس أصبحوا في أماكن مهمة جدا وحساسة في بعض الدول، في ناس أصبحوا وزراء، في ناس أصبحوا في مناصب عليا في شركات كبيرة، في ناس قفزوا بشركاتهم يعني لنجاحات أكبر مما كانوا يتوقعوا. أذكر أول مرة أطلقناها هنا في أبو ظبي كان في ناس كتير معايا، وكان في رجال أعمال. بعض الظروف اللي كانت يعني يعني حاصلة لشركاتهم وظروف مالية جديدة، الحمد لله حصل تحسن رهيب بعد حضورها. فأنا سعيد جدا بإطلاق هذه الدورة اللي اسمها قد يكون مجعلص شوية، اختراق المجال الطاقي. وعايز اقول لكم ان انا يعني عامل يعني لما تدخل على الدورة ان شاء الله هتلاقي في فايلات مفتوحة في الاول علشان تفهم وتعرف شرح وافي. الفايلات مفتوحة مجانا، اول فايلين او ثلاثة مش اذكر، تقريبا اول فايلين، في الغالب ثلاثة بس انا مش متأكد قوي. انا يعني الفايلات اللي انا شايف انها بتشرح الدورة بحيث يبقى كل حد شايف كويس قوي هي بتتكلم عن ايه، ويبقى عارف قبل ما يشترك فيها، مفتوحة لايف بحيث تشرح التفصيل بتاع الدورة. وهتكلم النهاردة كمان في اللايف عنها ان شاء الله. فخلوني قبل ما اتكلم عن الدورة وقبل ما يعني نتعمق مع بعض، وفي اسئلة كتير وهاخد منكم اسئلتكم في اللايف ان شاء الله، نطلق الدورة. فبإذن الله يعني إن شاء الله في هذه اللحظة اللي انتوا بتسمعوني فيها، فريق الأكاديمية سيطلق دورة اختراق المجال الطاقي على الأكاديمية، وهتكون متاحة بعد دقيقة أو 2 إن شاء الله للاشتراك وللتسجيل. وخليكم معايا نكمل اللايف، ما تستعجلش، احنا مع بعض يعني ما تجريش بقى تقول عايز اسجل وبتاع، خلاص انت براحتك. الان المفروض انها خلال يعني نص دقيقة او دقيقة هتكون متاحة للتسجيل، وان شاء الله خلاص بعتوا لي الان انها لايف دلوقتي، فالدورة الان متاحة لايف للي عاوز يشترك فيها ويسجل فيها بإذن الله. يمكن دورة اختراق المجال الطاقي محببة لقلبي بسبب ان انا يعني مريت بحاجات ممكن يكون في ناس بيسمعني الآن أو بيسمعوني الآن مروا بيها. إن أنا كان قانون الجذب بيتكلموا عنه بصورة قوية، وأنا كنت بطبق بصورة كبيرة جدا، وأخدت دورات كتير وسافرت وفي يعني لا تتخيلوا كمية الجهد والبذل المالي والوقت اللي أنا بذلته في التوقيت ده، عشان كنت أنا أعاني من ظروف مادية زي ما أنا حكيت قبل كده في قصتي مع النعيم، وكان عندي ديون وكان عندي مشاكل كتير. وبدأت يعني أطبق معلومات قانون الجذب، وكنت حاسس إنها معلومات رائعة ومعلومات أساسية ومهمة جدا، ولكن في حاجة من البازل لسه مش كاملة، اللعبة لسه في حاجة ناقصة. عارفين المكعبات؟ في كذا مكعب لسه ناقص مش كامل. يعني كنت من ضمن الحاجات اللي كنت بحسها إن أنا بطبق فبلاقي نتائج رائعة في الحاجة اللي بطبقها، بس المحصلة لسه مش زي ما أنا عايز.
او ان انا في موضوع معين بشتغل عليه وبعمل عليه تدريبات الجذب فبيحصل نجاح، لسه هشم نفسي عشان ارتاح واستمتع، اقوم داخل في دوامة تانية وفيلم تاني ومشاكل تطلع تانية، فاقعد اشتغل عليها واطبق عليها القوانين، وسبحان الله بتنجح وابقى رائع وطبقت ووصلت اللي انا عايزه، لسه بقى عايز استمتع بيه، اقوم داخل في دوامة ثالثة ودوامة رابعة وهكذا. فالدورة دي معلوماتها قعدت أطبقها فترة طويلة، وأخدت مني وقت بالتجربة وبالممارسة على نفسي وعلى أسرتي وزوجتي وعلى المقربين وعلى الجلسات اللي كنت بقابلها. فعايز أقول إنها يعني من ضمن الحاجات اللي مخلياني أحس إنها ابن عزيز على قلبي، وإنها مختلفة عن اللي فات. ان الدورات اللي فاتت زي قوة الكلمة والتفكير، زي تطبيقات قانون الجذب، هي معلومات الواحد لف واخد من مصادر مختلفة في العالم وحط البصمة بتاعته. لما عملت المقارنة اللي انا بحب اعملها دايما ما بين المعلومات اللي بناخدها والاساس اللي احنا ربنا نزله لنا في التشريع، فانا حاطط فيه البصمة بتاعتي، ولكن هي معلومات كل حد في العالم بيتكلم عن الجذب او بيتكلم عن الافكار او بيتكلم عن تأثير الفكر على الواقع بيتكلم فيها. عشان كده في ناس لما بيحضر الدورة لو هو اصلا حاضر لناس كتير ما بيحسش بالتأثير القوي اللي هو كان متوقعه، زي لما بيحضر مثلا قوة الكلمة والتفكير او كده، اللي ما خدش معلومات هي مفيدة جدا بالنسبة له، بالتطبيقات اللي محطوطة فيها، بالربط اللي عندنا في العالم العربي، لان احنا عندنا مشكلة في العالم العربي، افكار متوارثة. انا اسف في اللفظ، انا مش عايز اقول كلمة شديدة بس تودي في داهية، موجودة وبتعمل معاناة ولخبطة عند الناس. فهي أساسية للي داخل في الأول لسه بيعرف، عشان تحط له الأساس العلمي الصح عشان يتطور. لكن اختراق المجال الطاقي هي نبعة عن تجربة وأبحاث خاصة الحمد لله، وأول ما أطلقت ما كانش فيه مخلوق في العالم بيتكلم في المعلومات اللي متقدمة فيها، يعني مش عايز أقول كلها، 80% مما يقدم فيها. روح الدورة، العمود الفقري بتاع الدورة، كان من فضل الله سبحانه وتعالى، كان كنت أول شخص يتكلم فيه. طبعا في ناس كتير حضروا الدورة وانطلقوا وربنا فتح عليهم بسم الله ما شاء الله، بدعي لهم من قلبي، وقدموا معلومات رائعة وأضافوا هم كمان جهدهم وابتكاراتهم وأبحاثهم رائع جدا. عشان كده أنا بأكد دايما إن الدورة دي هي مختلفة نوعيا أيا كان الوضع اللي انت فيه. يعني لو انت في وضع سيء جدا والدنيا بالمعلومات اللي عندك لسه مش عارف تطبق، هتلملك البازل وهتعرفك الخلل فين بإذن الله بالظبط. لو انت عامل نجاحات بس لسه النجاح اللي انت فيه مش زي ما انت عايز، هتساعدك تقفز بصورة رائعة جدا جدا وتبقى من الناس المعروفين بقوة. يعني اقول لكم على سر، لما انا كنت بطبق معلومات الدورة دي ما كانش فيه مخلوق في العالم العربي لسه يعرفني، وكنت بطبق وانا عندي ديون وعندي مشاكل، كنت بطبق وانا لسه مش محدد رسالتي في الارض ولا عارف انا هعمل ايه. كنت في التوقيت ده شغال في الجرافيك شوية، وانا لاني بحب التصوير وبحب الاخراج فاشتغلت في الاخراج شوية، اشتغلت في المونتاج والايديتنج وال3 دي جرافيك شوية، اشتغلت في الاعلانات شوية، اشتغلت في التسويق، اشتغلت في العقارات. كنت لسه نقدر نسميها هايم على وجهي، ما كنتش عارف انا هعمل ايه، والديون كانت تلاحقني، وكنت مش عارف حتى ايه التراك اللي همسكه عشان اقدر اظبط بيه والم الدنيا والم اثر الخطأ الكبير اللي انا وقعت فيه لما اتنصب عليا وخسرت هذه المبالغ اللي حصلت. من فضل الله سبحانه وتعالى لما بدأت أطبق الدورة بدأ يحصل عندي طفرات رهيبة جدا جدا جدا. ولما حتى دخلت المجال رغم ان انا كنت علم نفس دراستي الأساسية ما كنتش ناوي أصلا أدخل فيه. يمكن كنت يعني قلتها قبل كده ان انا اللي حببني في علم النفس والدي، لانه دكتور في الجامعة في قسم علم النفس، وانا كنت عايز يعني احضر في الجامعة واخد دراسات عليا عشان هو كان حابب كده، فانا كنت حابب ان انا ابسطه بان ابنه كمان متعين معاه في نفس الجامعة وفي نفس القسم. لكن ما كنتش محددها رسالة في حياتي، ما كنتش حتى متخيل ان علم النفس له، يعني انا يعني هقول ايه،
يعني هقدر اخليه هو الاساس الحقيقي بتاع حياتي بكل العمق ده. يعني رغم ان انا كنت دارسه وكنت في العمق متأكد من قيمته، بس ما كنتش واخد بالي ان انا سأبرز هذه القيمة بقوة بحيث تعود عليا وعلى الاخرين الملايين الحمد لله اللي بيتابعوني من اول ما طلعت بالنفع والخير والتطوير في حياتهم. فكان يعني هقول ايه، 2012 كنت انا لسه في بدايات ظهوري في الميديا وفي الاعلام، وكان انا داخل بمنهجية شديدة شوية. كان عندي ألم، وأكيد حسيتوها زمان قبل ما أظبط الموضوع ده عندي، كان لسه بيفلت العيار شوية. اللي بيشوف فيديوهاتي القديمة كان تحسوا كده إن في جوايا غل أو طار دفين أو نار بتغلي من المعلومات الخطأ الكذب اللي في التراث. فكنت ببقى هادي وأنا بتكلم، لكن أول ما أجي على الحتة دي تلاقيني فقدت السيطرة وبدأت أبقى شديد وحاد، وكنت ساعات بكون قاسي أو بسلخ بصورة يعني مش هادية على المعتاد بتاعي. يعني حتى كنت بعد ما بخلص سواء كانت حلقة أو لايف أو فيديو بينزل ألاقي زوجتي بتقولي أنت كنت شديد قوي، طب أنت ليه؟ أنت خرجت من المود بتاعك ليه؟ أقول لها بصي أنا جوايا لسه يعني كأن في طار عايز انتقم من المعلومات اللي دمرتني في حياتي دي، ودمرت اي حد بيسمعني مر بالتيارات الدينية المتشددة اللي احنا مرينا بيها لما درسنا دراسات دينية، اللي كانت من مصادر للأسف بعضها الناس فاكراها صحيح ولكنه كان مدمر. لدرجة ان انا كنت واصل في مرحلة من عمري ان انا كنت شايف الإله انه إله شديد غليظ القلب، كأنه قاعد عاوز يعذبنا، بيتلكك لنا وبس، واقف لنا على الوحدة، بيستمتع بأنه حاطط لنا سيستم كده للتقييد وللكلبشة هو كده وخلاص، واعمل كده من غير ما تفكر، ويا ويلك يا سواد ليلك لو انت ما عملتش كده، لا ايه كمان واعمل واما اشوف بقى انا هقبلك ولا مش هقبلك. تصور كذب لا يليق بجلال الله سبحانه وتعالى ولا بعظم قدره سبحانه وتعالى. فالواحد كان بيتعامل لانه كان عايش بألم شديد، وكنت حتى كنت ساعات من وسط الألم بقول ده انا حافظ تقريبا 3/4 القرآن، معقولة حياتي بالألم ده وباللخبطة دي؟ وكان عندي قناعات بأن ربنا لما يحبك هيبتليك بمصايب ومشاكل، والكلام اللي أنا اتكلمت عنه كتير في قوة الكلمة والتفكير ده، والقناعات اللي معظم الناس لا زالوا لغاية النهاردة بيؤمنوا بيها. وانك لما تدعي ربنا يا يستجيب لك يا لا، يا اما ياخر لك لغايه يوم القيامه، وكان الموضوع ماشي كده بالمزاج، استغفر الله العظيم يا رب، يعني او بعشوائيه، مفيش قوانين. وكان الواحد في التوقيت ده لما دارس بره ودارس علوم وبيحب التكنولوجيا والكمبيوتر، بقى معقوله البشر عاملين الكمبيوتر بقوانين، وعاملين الاجهزه الكهربائيه بقوانين، والموبايلات بقوانين، واله الكون كل حاجه عشوائي مش ممسوكه كده يعني بالبركه كده، مفيش حاجه ممسوكه. طبعا ده كان تفكيري زمان الخاطئ اللي كان مأخوذ من المعلومات اللي أنا استقيتها من المعلومات الخاطئة من الدراسات اللي درستها، لغاية لما الواحد بدأ يفهم ويطبق معلومات اختراق المجال الطاقي. في التوقيت ده بقى عايز اقول لكم ان في كمية ناس طلعوا هاجموني هجوم شديد جدا، ولغاية النهاردة بعض الناس والله بدعي لهم من قلبي لا زالوا بيسمعوا هذا الهجوم ويطلعوا يفكروا ان انا بقى خلاص جاي وهيخرب الدنيا وهيبوظ الدنيا. فانا بأشفق عليهم لانه ما بيشغلش مخه، هو بيسمع الكلام ويقوم يشوف حد بينتقص حاجة او بيقتطع حاجة من مكانها، فركزوا معايا في اللي هقوله دلوقتي. وده من فضل الله سبحانه وتعالى بسبب التطبيقات اللي في الدورة دي. وانا عايز اقول لكم ان في ناس كانت بتبقى مذهوله من اللي هم بيهاجموا نفسهم يدمروا حاجه اسمها احمد عماره، كانوا بيذهلوا هو ايه اللي بيحصل. الاسرار دي كلها موجوده في الدوره. يعني انا ازعم ان انا اكتر حد في المجال اتهاجم، وبعض الناس سموني كبير المشعوذين والطاقه خزعبلات والكلام الفاضي معرفش مين، وفي مفتيين ساعات كانوا بيهاجموني بقوه، وقنوات فضائيه كبيره. وفي التوقيت ده كنت انا عايش بالطريقه اللي انا اكتشفتها مع اله الكون الله سبحانه وتعالى، مع الوعي اللي اكتشفته للمدارات اللي ربنا حاططها في الكون. وعايز اقول لكم على سر هيبقى مشروح في الدوره في الفايلات المفتوحه بقوه ان شاء الله، ان لان ربنا خالق الكون بمدارات، يعني في مجالات غير مرئيه من الطاقه انت بتسبح فيها وكل مخلوق بيسبح فيها. ركز معايا،
لما انا اكتشفت ان في مجال طاقي ايجابي لو انا دخلته، والله وركز معايا في اللي بقوله، واحد كان عايش بقوة في وسط صراعات لا تتخيلوها، والله ما في ضار او ما في ضال هيضرك، لان الضال ماشي في تراك سلبي. يعني انا كنت شايفها بعينيا كده، القمر ماشي في تراك هو غير مرئي، هو مجال طاقي ممسوك فيه، والشمس ماشية في تراك مجال طاقي، مجال طاقي، مدار طاقي، خلاص، فلك زي ما ربنا سماها في القرآن، خلاص كده. والأرض ماشية في فلك، في مدار طاقي مش متشاف، يعني حتى العلماء حددوا له رسمة عشان نشوفها، بس هو مش متشاف. هل ينفع القمر يلتقي بالأرض؟ مستحيل، تخرب الدنيا. هل ينفع الشمس تلتقي بالأرض وتدخل في مدارها؟ ممكن لو في الآخر مثلا أوكي، لكن دلوقتي مستحيل. فثانية واحدة بقى، الضال اللي ممكن يكون بيغتاب وبينم وطالع عمال يأذي وكله غل وحقد باسم الدين، هو في مدار طاقي سلبي أصلا، بتحس طاقته. يعني أنت مستحيل تكون قاعد بتسمعه وأنت بتقول يا الله على السلام الداخلي، يا الله على الراحة النفسية، مستحيل. انت تلاقي نفسك انت كمان زيه بقى عندك غل وبقى عندك حقد وبقى عندك نار تجاه اللي هو بيهاجمه، او اللي هو بيشوه سمعته. يعني في القرآن في آية بتقول ايه؟ وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. بس هم من أكثر الناس اللي بيتعاونوا على الإثم والعدوان. اللي حصل بقى في التوقيت ده إن الواحد كان شايف المجالات بقوة، فعملت كل اللي أقدر عليه، كنت بجرب. يعني من ضمن الحاجات اللي هتطمنك كمان عن الدورة إن أنا كنت بجربها وأنا في وسط المصايب، ناس عايزة تأذي، ناس عايزة تعمل مشاكل، ناس مستقصدة وبتقف لي على الواحدة، والحلقات كلها بياخدوها يفصصوها عشان ينتقوا منها كلمة غلط يعمل بيها هجوم ويعمل بيها كوارث لا تتخيلوها. المهم، فقعدت أجرب. طب أنا دلوقتي في المدار الطاقي الإيجابي، وربنا أنت وعدتنا يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. وأنا أرى إن اللي ماسك التراك بتاع الغيبة والنميمة هو ماشي في تراك ضلال، ربنا يهديه ويغفر له وينور بصيرته. فيا رب أنا بجرب أهو. والله العلي العظيم إن كان بعد كل مرة يحصل هجوم، أنا كان عندي في التوقيت ده 200,000 فولور على الفيسبوك، ما كانش لسه في انستجرام طلع ولا الكلام ده. يطلع الهجوم من هنا ويطلع ويشتموا ويهاجموا، الاقي الفولورز نطوا 300,000 200,000 بقى 400,000، هم يتجننوا يهاجموا اكتر يطلعوا 600,000. كل ما يحصل كارثة من عندهم كل ما ربنا يأكد لي انت ماشي صح، انت ماشي صح، خليك على الصراط. طبعا اكتشفت بعدها معنى الصراط والفرق بين الصراط والسبيل والطريق، وانا شارحهم في دورة بالكتير. والصراط اللي تشوه بقى اسمه للاسف كذب وتخريف بقى. انا مش عايز اخش في صدامات دلوقتي، قال يعني شعر رفيعه وبتعور وتذبح وكلام ما انزل الله به من سلطان، للاسف اكاذيب. المهم، فالصراط المستقيم اللي ربنا حتى قال عنه ان ربي على صراط مستقيم، ربنا على شعر يعني. فالصراط الفرق بينه وازاي تبقى عايش فيه وتضمن انك تكون في هذا الصراط اللي هو ايه وصفه ايه؟ صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حد غضب عليه ربنا او ضل الطريق وماشي غلط. فكان كل هجوم يحصل تلاقيه نفع. والآية كانت دايما بترن في ودني: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فكان ربي حسبي وهو وكيلي في كل الأمور، فانقلبوا بنعمة من الله وفضل. ركز في تكملة الآية: لم يمسسهم سوء. فيبقى الناس كلها مصدومة، وحد قرايبنا بيكلموني: الحق ده في التلفزيون كذا، أقول لهم والله ما يمسسني سوء، التراك مختلف. الجسد المادي حاضر في نفس المكان المادي، لكن النفس والجسد الطاقي في مكان تاني خالص، عايش نعيم حرفيا، ويسر بيتفتح له من كل الاتجاهات. اقول لكم على سر: اكبر مرة حصل فيها هجوم فجأة في يوم من الايام كده، 3-4 قنوات فضائية عمالة تتكلم وتهاجم وتشتم، ده كان 2013. في التوقيت ده يومين بالظبط اكبر مجلس وزراء لدولة عربية كلمني، وعملت محاضرة اللي تقريبا يعني في المحاضرة كنت حاضر فيها دي 4 أو 5 منهم أصبحوا وزراء كبار جدا دلوقتي في المحاضرة اللي كنت عاملها دي. برضو تلاقي نقلات قعدت تحصل لغاية ما من فضل الله الواحد اسمه بدأ يلمع ويسطع
في العالم العربي في مجال علم النفس، وكنت واخد عهد على ربنا سبحانه وتعالى ان علم النفس اول ما طلعت، يعني انا اول مرة طلعت فيها في الاعلام كان لسه علم النفس حاجة عيب والناس بتتكسف. واقول لكم على سر كده ان اي حد من علماء النفس اللي كانوا عندهم اماكن او مراكز للتدريب او للجلسات كان في الغالب عنده بابين، باب يدخل منه الاشخاص وباب يخرج منه عشان وهو خارج ما حدش يقابله من اللي داخلين فيطلع من مكان تاني، لانه كان شايفينها وصمة عار وعيب. فكنت حامل على عاتقي ان انا اغير سمعة علم النفس واخلي الناس تدرك هذه القيمة وتبقى بتستمتع انها بتيجي جلسات عادي وبتعمل سيشنز عادي. ايه المشكلة؟ دي حاجة اساسية، مش عيب، مش كارثة. فمن فضل الله بتطبيق هذه المعلومات الواحد قاعد يتدرج ويتدرج درجات رائعة جدا، أشكر الله سبحانه وتعالى عليها. فتأكد أن هذه الدورة حبيبة جدا لقلبي، وأنا حتى كتبها لكم في أول الكلمة بتاعتي اللي كتبها في المذكرة مع التوقيع بتاعي، أن أنا عايزك توعدني وتعاهد ربنا وعد أن أنت لما تاخد الدورة دي، هي حاجة غالية عليا قوي وحاجة الواحد يعني بذل فيها أكبر وأكتر مما تتخيل، وقيمتها الحقيقية تسوى أضعاف الرقم اللي هي نازلة بيه، أضعاف مضاعفة، وهتحسوا لما تجني ثمارها في حياتك القادمة كلها إن شاء الله. فعايزك تعاهدني إنك هتبقى مهتم بيها بصدق، وهتبدأ تطبق بجد، وهتبدأ تاخد المعلومات اللي فيها والكي ووردز والتدريبات العملية بصورة قوية عشان تعمل لك نقلة نوعية بجد. أنا هدفي إن احنا نعمل أكبر نقلة نوعية للشباب العربي، علشان نعمل شباب يطلع عنده حضارة وعنده وعي وعنده علم وعنده تطور. فالدورة هتفيدك في كل حاجة، سواء كنت طالب، سواء كنت باحث، سواء كنت مدير، سواء كنت رجل أعمال، سواء كنت لسه ست بيت، سواء كنت يعني أنثى لسه في بداية حياتك ولا ذكر. بالمناسبة خلوني أحيي كل الإناث الرائعات الجميلات بيوم المرأة العالمي، وأقول لكم ربنا يا رب يجعل كل أيامكم قوة، أنوثة، رقة، دفء، حنان، استقبال واحتواء ورعاية، لأن أنتم دايما ورانا في كل حاجة. وزي ما بيقولوا كده يعني أنتي نص المجتمع وأنتي اللي بتربي المجتمع تاني. فابتسمي، أنا شايف الابتسامة الجميلة على وشك الآن، ابتسمي، بس خلي بالك، احذري من اللي بيطلعك من أنوثتك، احذري من الناس اللي بتستغل هذا اليوم لجعلك ذكر. أنا آسف، أنت أنثى، قوتك الرهيبة في أنوثتك، في قيادة بالأنوثة وفي قيادة بالذكورة. معظم اللي بيتقدم الآن قيادة بتعلي هرمون الذكورة عند الأنثى، فانتبهوا. بتخلي الأنثى دايما تبقى بتنجح نجاحات مادية، بس هي من جوه تعبانة، من جوه نفسها حد يدلعها، من جوه نفسها حد يحضنها، من جوه نفسها تحس إنها أنا أنثى، أنثى معززة، أنثى مكرمة، أنثى غالية، أنثى تاج تتحط على الرأس. فاحرصي إن حد يلخبط لك المنظومة دي لغاية لما إن شاء الله أنزل كورس الأنوثة أو قوة الأنوثة على الأكاديمية بإذن الله. وألف مبروك ليكم، أو مش ألف مبروك بقى، كل عام أنت بألف خير. ويعني أهو الدورة إن شاء الله دي تعتبر يعني يوم جميل وفتحة خير عليكم بإذن الله في هذا اليوم. هي جت مصادفة على فكرة، يعني بعض الناس بقى اللي بيحبوا يحللوا انت اخترت يوم 8 علشان يوم المرأة. والله العظيم هي جت كده، انا كنت في مسافر وبنجهز، ويلا يا جماعة نعمل الاطلاق، طب نخليه امتى؟ يلا ممكن نعمل النهارده، طب اصبر كمان يومين 3 عشان احنا بنجهز كذا كذا. طب قدامكم قد ايه؟ قدامنا 7 ايام، خلاص يبقى هنطلع بعد 7 ايام. هيوافق يوم كام يا جماعة؟ يوم 8، نطلع يوم 8. خلاص هي طلعت كده. فبعد كده عرفت ان يوم 8، او خدت بالي ان يوم 8 يوم المرأة العالمي. فجعلك الله انثى قوية بأنوثتك، ذكية منطلقة، مش ضعيفة، لأن الاثنين غلط، الضعف والاستكانة غلط، والذكورة والخنشرة برضو غلط. حلو. بعتين لي أول حاجة سريعة كده نكتة، بعتين لي شوية حاجات كوميكس على يوم المرأة العالمي. فواحد بيقول إيه، أنتوا عارفين هم خلوهم 8 ليه؟ هو أصلا كان يوم 6، يوم المرأة العالمي كان يوم 6، بس على ما هم الستات قعدوا يجهزوا ويستعدوا عدى يومين فبقى 8، فخلوه 8 عشان يستعدوا من 6. فحتى الرجالة مش سايبينكم في حالكم برضو. المهم، فدورة اختراق المجال الطاقي
هتفيد زي ما قلت اي حد. وعايز اقول حاجه مهمه للي بيسمعني، سواء كان في المجال العلمي درسته علمي يعني علوم، المجال الصيدلي، وخاصه الاطباء الدكاتره اللي في مجالات الطب او التشخيص او العلاج. الدوره فيها معلومات انا عارف ان اسمها مجعلص وغريب، واسمها بتاع الطاقه والشعوذه اللي قد تكونوا سمعتوا عنها كلام خطأ للأسف، ولكن ما يغركش الاسم. لما تعرف الفايل المفتوح المجاني في الدورة هتفهم أنا سميته كده ليه بعمق يعني. ولكن أنا بقول إن أنا في الدورة دي وربنا هيحاسبني عليها، وهقف قدامكم يوم القيامة تسألوني على الكلمة دي، فيها معلومات دقيقة علمية جدا خطيرة جدا، كي ووردز هتفتح لك في ذهنك آفاق لو تتبعتها ومشيت وراها زي ما أنا بدأت أشرح في الدورة. بإذن الله هتفيدك في الأبحاث بتاعتك سواء الماجستير أو الدكتوراه، وممكن تكون إن شاء الله بتبقى أول حد يطلق أو يعمل النفع والتطور اللي هيحصل ده. التفصيل موجود في الدورة، هتعرفه لما ندخل في الجزء بتاعه وأنا متكلم فيه. حد ممكن يقول لي مثلا من ضمن الأسئلة اللي شفتها عن الدورة، هي إيه الفرق بينها وبين دورة الطاقة؟ هي في الترتيب هي قبل دورة الطاقة الحيوية، خلاص كده، اختراق المجال الطاقي قبل الطاقة الحيوية والشفاء الذاتي. الطاقة الحيوية والشفاء الذاتي هي بيور طاقة، يعني بتتكلم عن الشاكرات، مراكز الطاقة، ارتباط الشاكرا بالغدد، يعني كل شاكرا الغدة اللي بتأثر فيها، وبالتالي طالما هي مرتبطة بغدة فتأثر هرمونات هذه الغدة بيعمل أمراض كذا وكذا وكذا. فازاي لما تظبط الطاقة في المركز ده بيأثر على الغدة فيأثر على الصحة فيعلي التشافي الذاتي، وازاي تستخدم الطاقة في انك تبقى فاهم ايه المعرقلات اللي ممكن تكون عندك متسجلة من زمان، من الهيستوري اللي عندك، من الطاقات القديمة، الغضب المكبوت، حالات الانفعال الشديد والكلام ده كله بسبب هذه الطاقات المكتومة. فهي بيور طاقة، واستخدامات هذه الطاقة بقى في النجاح، استخدامات هذه الطاقة في الصحة، استخدامات هذه الطاقة في عكس الشيخوخة وازاي تكون شكلك بيصغر وبشرتك نضرة وجميلة، استخدام هذه الطاقة في عودة الحياة والصحة. يعني في ناس كتير كان عندهم مشاكل في الإنجاب، كان عندهم مشاكل في القدرة الجنسية، رجعت بقوة. فده الطاقة الحيوية والشفاء الذاتي. خلاص؟ طيب قبله بقى اختراق المجال الطاقي بيتكلم عن ايه؟ بيتكلم عن القيم العليا اللي بتحركك، لأن احنا في عندنا قيم داخلية هي اللي بتحرك سلوكياتنا، حلو كده؟ وبالتالي العادات اللي أنا بقالي فترة، ودي طاقة برضو بس طاقة من اتجاه القيم، خلاص؟ أنا أي عادة أنا مستمر عليها بقالي فترة، وركز معايا، وأنا عارف إنها غلط ومش عارف أوقفها، اعرف إنها بتخدم قيمة فيك، أو مش عايز أقول مش القيمة هي الفيك، الخدمة هي اللي فيك، يعني كذبا وخداعا موهومة في العقل اللاواعي عندك إنها بتخدم قيمة معينة عندك، والقيمة دي عالية وإنت ما تعرفهاش. وبالتالي يعني مثال بسيط، حد عنده قيمة الحرية عالية، ومعظم الرجال على فكرة، معظم الرجال عندهم قيمة الحرية هي رقم واحد زي ما بيقال حتى في الدورات اللي جاية من علماء الغرب، أمريكا أو أوروبا أو كده. فالقيمة دي عالية جدا، الحرية. يقوم العقل اللاواعي أو الأفكار السلبية، أو زي ما في الدين يسمى الشيطان، يلبس لك الحرية بالموزز. معلش بقى أنا يعني هخرج شوية عن الإطار الرسمي بتاع الدورة. أنت بقى بتعمل اللي أنت عايزه، وبتخرج بتلعب بديلك، وتقابل دي شوية ودي شوية، فأنت كده حر يا واد يا جامد أنت. فيقوم ملبس لك الفعل السيء على القيمة، فكل ما تعمل أنت الفعل السيء تحس متعة القيمة. خلاص؟ واحنا خلي بالكوا بقى، والعالم العربي بسبب هذا الموروث اللي فيه عك وحاجات حلوة، أنا برضو عشان أكون متوازن، إن مش عايزك تفهم إن كله غلط، بس عايزك تفهم إن في كوارث تودي في 60 داهية، فلازم تكون عينك في وسط راسك، ما تاخدش كل حاجة وتمشي وراها من غير تفحيص وتمحيص. فالمعلومات اللي جاية للأسف، يعني عايز أقول لكم إن أنا كنت مخلي بعض الشباب من خريجين كلية الشريعة ودارسين فقه وشريعة يبحثوا لي على موضوع الأمل وموضوع الحرية.
اكتشفوا مصدومين، وهم اللي قالوا لي بصراحه لسه ما رجعتش وراهم الابحاث اللي طلعوا بيها، اكتشفوا مصدومين ان كل تراثنا بلا استثناء، ده على كلامهم انا لسه ما اتاكدتش، ان الامل منبوذ وغره طول الامد والامل، وان الامل بيضيع الامه والامل بيضيع الناس. عشان كده بيهاجمونا بان احنا بنوهمك بالامل وبنعيشك في الامل، فبتفضل موهوم وتضيع، لان الامل عندهم منبوذ اصلا. واللي عارف ودارس التاريخ بتاعنا في التراث هيعرف ان الامل منبوذ في التراث، وانك يبقى عندك امل هو انت ارضى وخلاص. امل مين؟ امل وعمر نهارك اسود؟ لا. فانت ازاي يبقى عندك امل؟ انت ارضى، هو انت كده ربنا حطك كده بط وارضى واسكت، والا اصبر واحتسب، ولما تبقى جحيم يبقى بيحبك ربنا الله عليك. ده اللي اتحط للاسف. فده كاتم الحريه وضاغط الحريه، مع ان الدين الحق هو الحريه، والفرق بين الانسان والحيوان هي الحريه. بل انا ازعم الكذبه اللي اتالفت واتضحك عليكم في موروث فيها كلمه الحدود، يعني كلمه الحدود هي حد، فانا النهارده لو حطيت حد فاصل بين كذا وبين كذا اسمه حد، فتم تحريف الحدود في التراث بتاعنا وخلوها الجزاءات. فعشان كده يقول لك ايه، هطبق عليه الحد. يا عم الحد يعني تمنعه، مش انك تاذيه، ولا قطع الايد ما اسمهاش تطبيق الحد، قطع الايد اسمه تطبيق الجزاء مش الحد. ان انا احط حد بينه وبين السرقه ده اسمه حد، فالدنيا متلخبطه للاسف. المهم، فاللي انا اقصده ان الحدود اللي ربنا وضعها في كتابه اول حد هو حد الحريه. عشان كده الزوجين ربنا قال عنهم في القرآن إن ظن أن يقيم حدود الله يبقى يرجعوا. لو الحدود هتتضرب الدنيا بتبوظ. فلو الراجل سيطر على مراته وكبتها ما ينفعش أصلا يكونوا متجوزين، فدي كارثة. بس اوعى تاخد كلامي تروح تعمل مصيبة، لازم تلجأ لمختص لو عندكم مشكلة في موضوع الحريات. فاللي أنا أقصده بقى أن الناتج اللي حصل بقى النفسي في الموضوع ده أن الناس بقت مكبوتة، بقت يعني متكلبشة، لدرجة أن في يعني والله العظيم من كتر ضرب قيمة الحرية ان انت يعني قبل ما تعمل كذا اعمل كذا، لو هتدخل اعمل كذا، لو تعمل كذا اعمل كذا، كلبشة وضع لك حاجات لغاية ما تحس انك ماشي انسان آلي متكلبش. فهمت اقصد ايه؟ هتنام نام كذا، اوعى تنام كذا، لو نمت كذا هتخش جهنم. يعني في نوم انت مريحه بالنسبه لك، عندهم ممكن تكون في التراث توديك في داهيه، فحتى النوم هتروح في داهيه بيها. فانت لو انت انا كنت واصل لمرحله زمان ان انا ممكن يعني اصحى من النوم مرعوب ان انا لقيت نفسي وانا بتقلي نمت على بطني هخش جهنم كده، واقوم نايم مفزوع من كانت عندنا دي كارثه، هتخش جهنم لو نمت على بطنك. المهم ايام ما كان واحد بقى للاسف بيتبع ما علينا. المهم اللخبطه اللي حصلت دي ضربت قيمه الحريه عند الناس، وهي من اهم القيم. فقيمه الحريه لما تتضرب اوتوماتيك الغده الدرقيه بتلخبط، فتلاقي الحرق بدا يلخبط وبدا يبوظ، فالسمنه تبدا تشتغل والهرمونات تبدا تبوظ، ويبدا يحصل اللخبطه اللي حاصله في شكل الاجساد الحالي. فقيمه الحريه من اهم القيم، لما يبدا الواحد يشحنها يبدا يحس بحاله من الراحه النفسيه. وخدها قاعده، اول ما تحس الحريه وتتنفس حاله الحريه الحقيقيه، مش انك خلي بالك الحريه بلا حدود همجيه، الحريه بلا خطوط حمراء همجيه، الحريه بتتاخد وانت مغمض عينك رغم انف الظرف اللي انت فيه. لان بعض الناس، وده انا متكلم فيه بالتفصيل في الكورس عملي في حاجات كتير جدا، بعض الناس فاكر ان انا عشان اكون حر اقدر اكسر واخبط بقى، عشان اكون حر اتمرد على كذا، عشان اكون حر اطلع هاجم. لا، ده كذب. ده انت كده يعني هقولها ازاي، لو انت ظنيت انك ستستشعر الحرية بفعل خارجي فانت بتفضل مثبت نفسك في المجال الطاقي السلبي. حلو كده؟ لو انت عشت الحرية وتذوقت الحرية في الداخل دون الخارج ورغم انف الخارج، والله حق على اله الكون تعيشها في الخارج وتتجلى في الخارج. لأن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. واللي مدمر الناس ومضيعهم إنه قاعد مستني بره يتغير عشان أحس الحرية، يجيلي فلوس من بره عشان أحس قيمة الغنى، حد يعاملني باهتمام ويقول لي كلام إيجابي ويمدحني عشان أحس قيمة العزة.
يخرب بيت كده، وده اللي مدمر الناس. انا بتكلم في ده بالتفصيل بقوه في اختراق المجال الطاقي. حاجه مهمه كمان، ودي عاوزكم تنتبهوا ليها كويس قوي، ان انا الدوره انا عامل فيها اكبر برنامج عملي عملته في حياتي لغايه وقت تسجيل هذا اللايف او هذا الفيديو. حلو يا ريت. يا سلام عليك، شكرا جزيلا. فعامل برنامج عملي من 8 اسابيع معايا. يعني ايه 8 اسابيع؟ يعني هكون معاك كل يوم بنعمل حاجه واقول لك روح اعمل، وبكره اشوفك عشان نعمل كذا كذا كذا، عشان اضمن. ما انا قلت لك الدوره دي انا مسلمك ابني وبنتي، مش هسيبك كده، انا افضل قاعد معاك، يا هتستفيد يا هتستفيد يا هتستفيد. يعني بص، فعشان اضمن ان انا اخليك تستفيد انا قاعد معاك 7 اسابيع لشحن اكبر 7 قيم في الحياه، خلاص، اللي بسببهم حياه الناس متدمره، واللي بسبب عدم شحنهم انت مش هتعرف تكتشف رسالتك اصلا. خلي بالكم المعلومه اللي هقولها دي لا اظن انك هتلاقيها في اي حته. كل اللي بيتكلم عن الشغف واكتشاف شغفك في الحياه واكتشاف رسالتك في الحياه، الا قليل طبعا، مش عايز اكون بعمم، مش واخد باله ان انت يوم ما تكتشف رسالتك في الحياه ده دخولك الجنه حرفيا في الارض. هي دي الجنه. فلو انت يا حلو ما بتعملش اللي يدخلك الجنه، والله ما هتاخدها. لو خدت كورسات العالم، لو جبت اتخن حد في الارض مدرب وقعد معاك، شكرا. انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء، ويشاء دي تعود عليك، وسيبك من اللي بيتقال في الموروث. ربنا بيهدي اللي بيشاء، بين له انك تشاء. فانا معاك في الدورة في العملي عشان تشاء بجد وتبقى بجد عايز، لان اللي يشاء الحقيقية بمعنى المشيئة مش معناه انا نفسي او ان انا يعني انا ارغب، لا، المشيئة فعل. يعني اللي انت فيه الان ده بسبب مشيئتك. لو النور طفى وانت ما قمتش تولع النور ولسه قاعد، فانت شئت الظلام. حلو، عشان كده قلتها في قوة الكلمة والتفكير، ان لم تشأ الخير او الايجابي وتسعى اليه فانت الان شئت السلبي، وانت الان في حالة سعي اليه. فمهم تكون واعي ان انت لنا عامل العملي الوقت ده عشان كل يوم معاك بتعمل حاجة تنظف كل الحاجات المتراكمة وأثر لخبطة القيم جواك بسبب الهيستوري بتاعك. بقى يبقى عندك 20 سنة 70 سنة 50 سنة أيا كان، فتبدأ تجد نفع من التدريبات العملية. يعني أنا أحد أسباب اكتشافي للدورة دي إن كنت ساعات بلاقي ناس أقعد معاهم نطبق الحاجات العملية مفيش نتيجة، وناس تانية بيطبق وبيجي نتيجة رهيبة جدا. فكنت في إيه؟ اشمعنى ده بيطبق بسهولة ويلاقي روائع رائعة، وده عمال ياخد دورات ويلف الدنيا كلها وياخد من هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا ومش لاقي نتيجة؟ ايه السبب؟ فاكتشفت ان نفسه عايشة في تراك سلبي. فطالما نفسك في المجال الطاقي السلبي، والله ما هينفعك شيء. وانا بكرر، ركز معايا في الحتة دي، لو نفسك تسبح في المجال الطاقي السلبي، والله كل ماديات الارض هتجيلك بألم. عشان كده انا قلت ان النعيم الاستمتاع بالرزق. اللي نفسه تسبح في المجال الطاقي الايجابي، اي حاجة بسيطة بتجيله بيحس متعتها. النعيم هو الاستمتاع بالرزق. واللي نفسه تسبح في المجال الطاقي السلبي، الحاجات بتجيله وتبقى حواليه وعمال يبص عليها وعايش ألم، وممكن يجيله أولاد ويكونوا سبب جحيمه، ممكن يجيله فلوس وتبقى سبب ستريس وضغطة وألم وخسارات ورخبطة وعايز يحافظ عليها وعايزة تكتر، وممكن تخسر هنا فهو غني شكلا ولكنه من جوه عايش ألم بالفلوس. ممكن يبقى عنده رزق زواج ومتعذب بالزواج، ممكن يبقى عنده رزق جمال والله ومتعذب بالجمال، ممكن يبقى عنده رزق منصب ومتعذب ومذلول بالمنصب، ممكن يبقى عنده لأنه في تراك سلبي مش واخد باله. فالكورس هدفه جعلك تخترق بنفس الحرف، وهتعرفها في الدورة
ليه انا قلت الكلمة دي؟ تخترق هذا المجال الطاقي السلبي اللي نفسك تعيش فيه الى مجالات طاقية اروع الاف المرات، وتخترق المجال الطاقي الايجابي وتستقر جواه. يعني خلي بالكم، هقول تسريبة سريعة كده من الدورة. عارفين ما يطلق عليه في علم النفس الكومفورت زون او دايرة الارتياح، اللي هي هذه الدايرة الوهمية اللي بتلاقي نفسك كل ما تيجي تطلع منها تتشد ليها. اهو بص كده، لما نيجي نطلع من مجال الارض، ده مجال طاقي، وربنا سبحانه وتعالى خالق لنا هذه المجالات الطاقية الكونية لندرك المجالات الغيبية غير المرئية. والتفكر اصلا عبادة التفكر اللي انا ارى ان عدد قليل جدا في الارض اللي بيعملها. قول لي كده حد تفكر من اللي بيتكلم في الدين ازاي تتفكر وتعملها ازاي عملي؟ في الدورة بنتكلم فيها بالتفصيل، لانها من اخطر العبادات اللي بتشحنك وتشحن مجال الطاقة الايجابي. ليها بروسيس، ليها طريقة معايا. وبالتالي لما انا اتفكر فاكتشف الغيبي، يعني احنا حتى، ودي مقولة جميلة جدا من التراث الصحيح الايجابي الرائع، بيقولوا ان الكون كتاب الله المنظور، والكتاب كتاب الله المقروء. فكل المتجلي بره بيديك اشارات لجوه، وكل المتجلي بره بيديك اشارات لانك تدرك الخفي الغيب اللي وراه. فركز معايا كده، اذا كان الارض لما يجي حد يطلع من المجال بتاعها بيكون في قوة جذب بتشده لتحت. انا شارح ده في الدورة بالتفصيل في الجزء المجاني، هتشوفها ان شاء الله. خلاص؟ فعشان كده انت بتلاقي نفسك كل ما تيجي تطلع من حفرة تقع في تحضيرة، في مجال طاقي بيشدك لقوة جذب لجوه. هو غير مرئي، ولانه غير مرئي حبايبنا مسميينه خزعبلات، وحبايبنا مسميينه شعوذة، وهيعتبروك انك كده بتضل وتخش جهنم والبوذية والكلام اللي انت عارفه ده. سيبك منهم، معلش، ربنا يهديهم، هم يعني ربنا يهديهم. خلاص كده؟ فالمجال الطاقي ده بيكون بيشدك لجوه، هي اللي اسمها الكومفورت زون، هي اللي اسمها في القرآن البرزخ. والبرزخ ده ما حدش هيعديه. البرزخ مش زي في التراث اللي هو هنبقى فيه لما نموت، لا، هو برزخ من كل حاجه حتى البحر، بينما برزخ لا يبغيان. البرزخ معناه مجال طاقي زي شعره كده تمنع ده يخش على ده وده يخش على ده، اسمه برزخ. فالبرزخ ده انت بتبقى داخل جوه، البرزخ اتكون عليك في المجال السلبي اصلا، فانت مش عارف تخترقه، مش عارف تعديه. ليه؟ لان ادوات اختراقه انت ما تعرفهاش، ادوات انك تقتحمه وتعدي منه وتقتحم البرزخ الايجابي وتستقر جواه مش معاك. فانت دايما بتتشد لجوه او للسلبي مهما عملت بره. وده اللي بيفسر الامراض اللي بيسموها مزمنه، هي دخلت في البرزخ السلبي. الحالات المستمره لبعض الناس في الديون دخل البرزخ السلبي. الحالات المستمره في ظهور كبر السن او الضعف او الشيخوخه دخل البرزخ السلبي ومش واخد باله. وبالتالي العلاقات، بعض الناس تلاقيه كده كل ما يطلع من علاقه لعلاقه لعلاقه مشاكل ولخبطه، باترن بيسموها بالانجليزي. ففي باترن، تشكيله من الحاجات متكرره كل شويه. انت دخلت البرزخ ده. حلو؟ والبرزخ ده عايز تعرف يعني اقرب تشبيه ليه، اتفرج على لما تكسر البيضه بيبقى فيه برزخ كده ما بين قشره البيضه والسائل اللي جوه، والسائل الاصفر والسائل الابيض في برزخ رفيع بينهم. اهو ده نموذج للحياه بالظبط. ده نموذج للمجال الطاقي اللي حافظ الصفار جوه، والمجال الطاقي اللي حافظ البياض ويجعلهم لا يختلطان. يعني المجال الطاقي السلبي لا يمكن يخترق بالمجال الطاقي الايجابي. حلو؟ وبالتالي لو نفسك في المجال الطاقي السلبي، اي دوره، اي معلومه، اي كورس، اي جن ازرق، هتفضل زي ما انت برضو. وده كان من اخطر الاكتشافات اللي اكتشفتها عشان انا كمان اطلع من الدوامه اللي كنت فيها. حلو كده؟ فمهم تبقى فاهم ده وتبقى عارف قيمه الدوره دي عامله ازاي. خلاص؟ من ضمن كمان الاسئله اللي جت، هو انت ليه ما تعملش الدوره مجانيه؟ معلش بقى انا هخبط تخبيطه يعني والله قرصه ودن. وكمان بقى ايه، عارف انت احنا بنسميها في علم النفس الابتزاز العاطفي. يبتزك باسم الدين بقى، يا عم ايه، اعملها لله هو خير وابقى، والحاجات الحلوه دي. فركزوا معايا بالله عليكم.
عمري أنا كبشر ما هكون أرحم بيك من إله الكون. وأنا أقول لك كلام يوجع دلوقتي معلش، بس عشان تفوق. وعمري أنا كبشر ما هكون أحلم من الحلم بيك من إله الكون. وعمري أنا كبشر ما هكون أرأف من الرأفة بيك من إله الكون. ولا عمري أنا كبشر هكون أود من الود من الودود بيك من إله الكون. فإذا كان إله الكون اللي أود مني وأغنى مني وأكرم مني وأرحم مني وأحلم مني وأرأف مني، يرى ده الصح اللي انت فيه دلوقتي، وإلا كان نزل لنا كل حاجة سهلة. حبيبي انت أنا رحيم، طب تعالى خد، احنا جايين الأرض في امتحان ما نجحتش يديك درجات ازاي؟ ركز معايا، احنا جايين الأرض بنعمل امتحان للتزكية للتطوير. على فكرة أنا متكلم في الدورة عشان احنا دايما أسأل الناس انت جاي الأرض تعمل ايه؟ بيقولوا دي بجات المحفوظة، العبادة. جاي تعمل ايه؟ انسى، ما هي العبادة ليها معاني كتير، انت جاي تعمل ايه؟ هي عبارة عن ايه أصلا؟ سيبك من اللي بتقال الديباجات القديمة في التراث. جاي تعمل ايه؟ فين بصمتك؟ فين الحتة بتاعتك؟ ده انت بصمة لسانك مختلفة، ايدك مختلفة، عينك مختلفة، عشان انت بتعمل حاجة مختلفة. هي ايه؟ وهي دي العبادة. ايه هي دي؟ وهي دي لو بدأت تعملها والله، وركزوا معايا، هتطف تجيب فلوس، هتكح تجيب فلوس، هتنام تجيب فلوس، لان دي جنتك اصلا. هعيد تاني، هتكح تجيب فلوس، هتنام تجيب فلوس، هتبقى بتعملها بمنتهى السهولة والناس مذهولين، واو انت جبار انت عظيم، دي بصمتك، بتعمل كده بسيطة جدا. بس عشان تلاقيها لازم تعرف القيم اللي جوه وتنظفها وتحركها. فهمت اقصد ايه؟ فالنقطة عايز ارجع لها تاني بقى بقوة. فانا لما اكون فهمت بوعي وادركت القيم دي وعرفت انا جاي اعمل ايه وعرفت البصمة بتاعتي ايه، ساعتها هفهم ان اذا كان الله سبحانه وتعالى لغاية اللحظة دي ما رزقنيش الفلوس اللي اقدر اجيب بيها حتة دورة، يبقى انا عامل مصيبة كبيرة. افوق لنفسي بقى، مش هقعد اقول النبي هاتي مجاني، اعرف ان لو خدتها مجاني والله ما هتطلع، لانك ما استحقتش. عشان كده بقول لك، عشان كده انتبهوا، انا قايلها في قوة كلمة وتفكير، وانا جربتها كتير وعملت عليها ابحاث كتير جدا، مش عايز اقعد اتناقش فيها كتير. ان لن تنالوا البر، ده قانون كوني، حتى تنفقوا. فانا رجعت عن الموضوع ده وغيرت لما كنت واعد بقى ان هعمل حاجات مجاني، ان انا بعمل حاجات موجودة على اليوتيوب، اللي هيطبقها بصدق وبدأ يبذل فيها جهد هيعرف يجيب فلوس. فانت كده صادق، يبقى اللي بفلوس هيفيدك. رقم 2، عامل تخفيضات، وركز معايا في اللي هقوله عشان انا مش حنين فيها، هي لطشة قلم معلش، بحب على فكرة والله، لاني بحبك وعايز افيدك وهتشكرني عليها بعد كده باذن الله. ان انا عامل لك تخفيض مثلا على قوة كلمة وتفكير، لو انت دخلك اقل من $300، لو دخلك الشهري اقل من $300، عامل لك تخفيض مخليها لك $35 يا بني ادم. يعني انت ممكن تكون بتصرف على لبسك وعلى اكلك وعلى شربك وعلى جزمتك اكتر منهم. معايا شوف بقى تصرف قد ايه على مدى الفترة اللي فاتت. ما تعرفش تعمل خطة، تبذل جهد وتثبت انك بتعمل خطة عشان تجمع $35 وعايز تغير الكون وعايز تكون ملياردير، وفاكر ان الكورس هيخليك بتعمل ملايين وانت مش عارف تحط خطة 35. ما تفوق. معلش انا انفعلت عشان انا بعاملك كاخويا، عايز اديك بالبوكس، انا قاصد عشان تفوق. حط خطة وابدأ بأول دورة، سيبك من دي دلوقتي، ابدأ بأول دورة وحط خطة. ان انا انا هفضل قاعد بس لغاية امتى؟ ده انا عايز اغير حياتي واخليها جنة، وانا مش عارف احط خطة لحتة $35، يبقى هنجح ازاي؟ طب على الاقل احط الخطة دي، فهدخل انفق فاستفيد، فاخش على اللي بعده واطبق، فانفق ودخلت الدوامة، عشت خلاص. فجرب تعيش مع الحياة بقانون ان اللي ربنا وضعه، انفق تحصل. مش عايز مجاني من غير ما انفق. فوق. يعني هقولها لك كده من ناحية الطاقة، انت مكتمل، لازم تخرج حاجة عشان الطاقة اللي تيجي تفيد. فطول ما انت مكتمل، اللي هيجي من بره مش هيفيدك. ودي الخبطة الأخيرة، كتاب الله بيغير وبيزلزل ملكوت أي حد سواء كان سلبي ولا إيجابي، وبيقلبه إلى جنة وهو عندك في البيت ما استفدتش منه لأنك غير مستحق. ولو أنت استحقيت
الكتاب ده من غير اي دورة هيخلي حياتك جنة. يلا يا سيدي، هينور لك الاكتشافات اللي ربنا نورها لي ولغيري. بس استحق، بس قوم ابذل جهد، قوم دور، قوم اقرا، قوم مخمخ، تفكر، تامل. فهمت اقصد ايه؟ هو ده اللي بيطور، هو ده اللي بينقل حياه الانسان، انه بيبذل جهد وبيحط هدف كده صغير وبعد كده يكبره، بعد كده يكبره، مش قاعد نايم ويتحسر وقاعد كده مستني. لا، اوعى تستنى حد يجي طبطب عليك ويديلك. انت جاي هنا من اجل السعي، وان ليس للانسان الا ما سعى، وان سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. شديت عليكم في الآخر معلش، بس من حبي للي بيعمل كده ومن تقديري ليهم ومن إني عايز أديله بوكس يفوقه، شديت عليك قرصة ودن. شد حيلك، الدورة فيها مزيد من المعلومات، ممكن تبدأوا تروحوا تشوفوها دلوقتي وتتفرج على كلام هيبقى بيفيدك أكتر والشرح بتاعها أكتر. الفايلات مفتوحة الأولانية عشان تعرف الدورة وتفهم تأثيرها بقوة. ربنا يا رب يوفقكم. موجودة الآن على موقع الأكاديمية عمارة-academy.com. أنا سعيد بهذه الدورة، وسعيد بأنها بدأت تكون متاحة لمعظم الناس في العالم أو لكل الناس في العالم اللي عايزين يحضروها. شد حيلك، وبأكد أن الدورة دسمة تقيلة. يفضل أنك تاخد كورس قوة الكلمة والتفكير قبلها عشان تكون جاهز ليها، أو على الأقل يبقى عندك المعلومات المتعلقة بالأفكار وتأثيرها على المادة، وإزاي تتحكم في أفكارك، وإزاي تحط النيمز على الأشياء اللي حواليك، لأن النيمز والمعاني والأسماء هي اللي بتديك المشاعر. فلو أنت عندك هذا الوعي، وإزاي تكون بتعرف تعمل مديتيشن أو تغمض عينك وتتأمل أو تسترخي، المعلومات الأساسية لو هي عندك، ادخل على اختراق المجال التقي مباشرة. لو أنت لسه مبتدئ، يفضل خد قوة الكلمة والتفكير الأول وطبقها وابدأ. حتى لو حسيت ببعض العرقلة اللي فيها مش مشكلة، هتبقى اللي بيحس بعرقلة في قوة الكلمة والتفكير الدورة دي هتفيده أضعاف مضاعفة. ده اللي هو المنهج اللي ربنا حطه في الكون، اسمه حتى في علم النفس سموه التعلم بالمحاولة والخطأ. تتحط في ظرف وفي مشكلة بقى عندك معلومات، تاخد المعلومة اللي بعدها تفيدك، ترجع بعد تسمع قوة الكلمة والتفكير تفيدك أضعاف. تاخد كورس الطاقه تفيدك اضعاف. يعني حتى اللي خد كورس الطاقه انا نزلته الاول لانه كان عشان كورونا بقى والناس بدات تخاف والمناعه عشان تزيد، فنزلته الاول مع كورونا عشان يعني اخترقت النظام بتاع الاكاديميه. حتى نزلته مسجل، لسه هيتسجل تاني ان شاء الله، بس مش في ايده الان، هيتسجل وهيكون مطور اضعاف اللي موجود الان. بس نزلته بسرعه اللي كان متسجل السنه اللي فاتت او السنه اللي قبلها عشان الناس تلحق تستفيد منه في كورونا. والاكاديميه ماشيه الان بالمنهجيه بتاعتها باذن الرحمن علشان تاخد التطويرات. فحتى لو كنت خدت كورس الطاقه، اسمع بقى الاختراق، عيشه، وعيك هيعلب جدا بقوه فيه ان شاء الله. روح بقى احضر بقى دورة الطاقة تاني، هتلاقي الموضوع بقى أضعاف مضاعفة من الإفادة، وهتبقى بتسمع معلومات كأنك أول مرة تاخد بالك منها إن شاء الله. ربنا يجعل كل أيامكم جنات ونعيم وروقان على الدوام. عايز أقول لكم حاجة سريعا لأن لسه 3 دقايق. إحنا لمدة يومين اللي بيسجلوا معانا النهاردة وبكرة، يعني لغاية يوم الأربع مساء الساعة 10 هنقف. مش هنقف، تسجيل مفتوح، بس هنشوف مين اللي سجلوا في ال 48 ساعة دول، وهنعمل السحب يوم الخميس بالليل كالعادة على 5 أشخاص هياخدوا هدية قيمتها 5000 درهم يعمل بيها اللي هو عايزه، جلسات، كورسات، ياخد بيها يعني كريدت في الأكاديمية اللي هو عايزه. قد أجلنا نعمل مفاجآت، قد أزود، الله أعلم، لسه مش عارف. في حاجات كتير هعملها يوم الخميس الجاي إن شاء الله في اللايف اللي هيكون توزيع الجوائز للناس اللي هناخدهم في اليومين دول بإذن الله كالعادة. وهعمل حاجة جديدة، ان بعض الناس اللي علقوا على البوست بتاع الفيسبوك والانستجرام لما قلت لهم اكتبوا لي مشاعركم واكتبوا لي احاسيسكم اللي انتوا حسيتوها مع اطلاق الدورة، انا اخترت 5 اشخاص من الفيسبوك والانستجرام اساميهم معايا، هبعت لهم بعد اللايف ده اقول لهم انتوا فزتوا بدورة اختراق المجال الطاقي هدية، ولكن هتابعكم بنفسي واشوف النتائج، ويا ويله يا سواد ليله لو ما طبقش، لان انا قررت اوقف موضوع الهدايا، ولكن هجرب تجربة اخيرة واشوف وهحاول اكون معاه عشان يستفيد اكتر ان شاء الله. ربنا يوفقكم يا رب. اراكم ان شاء الله يوم الخميس الساعة 10 مساء الامارات، 9 مساء السعودية والعراق، 8 مساء القاهرة ومصر، 7 مساء الجزائر والمغرب وتونس. ربنا يجعل كل أيام جنة ونعيم. مع السلامة.